يوشك أن يقال خسف القمر كما لم يخسف منذ 83 سنة. هو خسوف القرن، هكذا يصفه الفلكيون. فخلال ليلة السبت، أي من مساء الجمعة 27 من يوليو 2018 إلى صباح السبت 28 منه، سيستر بدر ذي القعدة من هذا العام وجهه المستدير المنير بلثام الظلام التام أطول فترة من أي قمر آخر سيتعرض لظاهرة الخسوف في الليالي التالية من القرن 21 الميلادي. ووفق الساعة الفلكية سيدخل القمر منطقة شبه الظل عند 9:15 مساء بتوقيت الإمارات، وبذلك سيبدأ الخسوف الجزئي عند 10:25 مساء، وسيبدأ الخسوف الكلي عند 11:30 مساء، وسيصل الخسوف إلى ذروته بعد 22 دقيقة من منتصف الليل، وسينتهي الخسوف الكلي عند 1:13 صباحا، ثم سينتهي الخسوف الجزئي عند 2:19 صباحا، وسيخرج القمر من منطقة شبه الظل معلنا نهاية الخسوف بشكل كامل عند 3:29 من صباح السبت. خسوف القمر ظاهرة فلكية تحدث عندما يدخل القمر منطقة شبه الظل الناجمة عن اعتراض الأرض لضوء الشمس، ويحدث هذا عندما تكون الشمس والأرض والقمر في حالة اقتران كوكبي، فيكون خسوف القمر كلياً أو جزئياً بالقدر الذي يقطعه من منطقة الظل، وتزداد مدته بالقدر الذي يقترب فيه من مركز منطقة الظل. وفي نوع ثالث قد لا يلحظ، يحدث أن يدخل القمر منطقة شبه الظل فيما يسمى خسوف شبه الظل، وفي تلك الحالة يصبح القمر باهت اللون دون أن يتوارى. ومن حسن حظ الملايين من هواة الرصد والمهتمين بالحدث الفلكي حول العالم أن خسوف القرن وافق الصيف بجو صحو لا تشوبه الغيوم، ولا سيما في سماء الإمارات المرشحة كأحد أفضل المواقع في العالم لمشاهدة الظاهرة النادرة.